تهرب؟ وين تهرب؟ تهرب الشاب، انت باقي ما تنجمش تهرب منها، مش حبس. متفاهمين لهنا؟ باهي، اجا نفسروه الموضوع. اول حاجة الساعة لازمك تعرف اللي المرناقية راهي سجن، ماهيش اوتيل. اش معناها؟ معناها المهندسين اللي صوروها من اللي خموا في اول حجرة لداخل للي وصلوا لاخر كوبة متاع باب البرة عندهم هدف واحد: السجين ما يلزموش يهرب. واضح؟ يعني ريت من اللي تخرج من البيت للي توصل للسور minimum باش تلقى 4 ولا 5 barrages كان مش أكثر، اللي هما ينجم يكونوا فرق مختصة y compris الطلايع والأنياب وكذا، كيما ينجموا يكونوا بيبان اوتوماتيك نوعية متاع حديد مستحيل تنجم تقصو. OK، برشا matériel لازمك، برشا برشا حس chantier. واضح؟ البيبان هذوما بخلاف الحديد راهم codés. في حبس راك بابا، تعرفش معناها؟ معناها فما reconnaissance oculaire، reconnaissance faciale، reconnaissance vocale و reconnaissance digitale، بخلاف les cartes magnétiques اللي هما ب les puces. مستحيل، تعرف شنو مستحيل؟ مستحيل باتمان ما يهربش. واضحين لهنا؟ باهي، نفرضوا يا سيدي انت ياسر طيارة وهربت، يعني فوت السور. باهي، كي تفوت السور ماكش باش تلقى ديار تتخبى، لا بابا ولا في بالك مترو ولا car. الحبس قبل ما يبنيوه الارض اللي باش يتبنى عليها يختاروها مليح مليح، وخاصة كي تبدا prison hautement sécurisée كيما المرناقية. اش معناه؟ معناه يختاروا بلاصة فارغة، يعني ريت كي تخرج من السور راك باش تلقى بلاصة كبيرة وفارغة، نحكيو على قطارات. باهي، ريتهم القطارات هذوكم محروسين. كيفاش محروسين؟ اول حاجة الساعة، اول حاجة الحبس فيه ce qu'on appelle les tours de contrôle، ابراج المراقبة، اللي هما minimum 4 في les quatre coins، كان مش 6 ولا 8 ولا 16. كل برج في حراسة مسلحة واحد، وفيه كاميرا، مش كاميرا متاع عطار، لا بابا، caméra avec détecteur de mouvement، تخدم ليلا نهارا، يعني infrarouge وشمس. اش معناها détecteur de mouvement؟ معناها الكاميرا محطوطة fixe هاك، اي حاجة تتحرك ان شاء الله حتى في خنفوسه تك تتلفت تركز عليها ليل ونهار. انت ما ظهرتش في الكاميرا يا خويا، انت l'homme invisible، نمشي معاك. فما دوريات البرة تدور، مستحيل مستحيل بعد الدوريات هذوكم فما بوليسية اخرين، يعني impossible. نزيدك زيادة، الداخل المرابيط اللي هما من النوع هذا اللي هما المخطرين ما يتحطوش مع بعضهم، راهو ليه بابا، مش تروح حرامية، كل واحد وحده وبعيد على الاخر، انفرادي. تعرفش معناه انفرادي؟ معناه نجم يحكي كان مع روحه وكهو، ما يتقابلوش. وقتاش باش ينصب؟ وقتاش باش يتفاهموا؟ وقتاش باش يركحوا نفس الوقت؟ وكيفاش؟ والدنيا وحبولات وريق. يا بابا نحكيو على حاجة مستحيلة علميا، عبارة قلت لي 1 مع 1 يساوي 15. لهنا شنو الهدف؟ الهدف يحبوا يضربوا الداخلية، يحبوا يضربوا العدل، يحبوا يضربوا الرئاسة. هذوما الناس اللي ما نعرفهمش. يا بابا راك ما تنجمش، مستحيل. يعني البلاد كان اليوم الحمد لله par rapport على بلدان اخرين، وعشنا شما عشنا شو قداش من 10 سنين ولا قداش اللي عشناه ومازلنا لاباس، معناها رانا عندنا sécurité قوية برشا في تونس، وراي البلاد برجالها بابا. لهنا معناها لهنا نتصور انا واضح، ما فماش اكثر من الوضوح هذا. نتعداو المرحلة اللي بعد. رد بالك تخمم اللي الخمسة هذوكم اللي هربوهم راهم هربوهم على خاطر مهمين ياسر وما يتعوضوش. لا بابا، اللي صنعهم، الماكينة اللي صنعتهم تصنع منهم الاف. ورد بالك زاد تقول اللي هذوكم هربوهم على خاطر عندهم معلومات ما يلزمهمش يتعطاو. لا بابا، عندهم قرن مخزين غاديك. نحن عندنا حاكم الشجرة تدخل للمركز تقر على شكون زرعها. يعني ريتهم هذوكم راهم قروا على كعبة البوصاع اللي سرقوها وهم عمرهم 5 سنين. واضح وضوح الشمس. واضحين لهنا؟ لا، هذا كل شنو معناه؟ معناها message اللي هربوهم وحطوا عشرات المليارات، خاطر logistique كيما هكا تستحق برشا فلوس، démonstration de force. قبل ما نقول لك شنو ال message، باش نقول لك علاش ساعة حبوا يبعثوا لنا message. تونس قاعدة تبرة، OK، قاعدة تبرة من السرقه. هذا واحد. عندنا سراق كانت تتمعش في مئات والاف المليارات، سباب المحلوله سنين الله، جا شكون سكرها. شو يسكتوا؟ لا حبيبي، ما يسكتوش. انت تجي لواحد حال كشك يبيع في درا شنو تسكره له ياكلك قلبك. مش سبابل متاع مليارات. البلاد بدات تركح، الناس هذه ما يساعدهاش. فما ناس تعيش وتاكل من الفوضى وتستغنى من الفوضى، وتونس كل تعرف، ماني نجيب في حاجة جديده، انا بلاد كاملة تعرف. هذا علاش حبوا يبعثوا لنا ال message. باش نقول لك شنو هو ال message، باش نقول لك علاش اخر يحبوا يبعثوا لنا message. على خاطر الموقف نتاع تونس الزواليه، تونس الزواليه ارجل من برشا لاباس عليهم وفلوسهم ما توفاش، اما الرجله ما تتشريش بالفلوس. donc نحن موقفنا تجاه القضية قلق برشا عباد وخرجهم عرايا، عراهم عراهم قدام العالم الكل. واضحين لهنا؟ donc نحن ما نساعدوهمش هذوما اللي contre موقفنا، والسراق اللي تسرق هذوما كلهم تابعين نفس الراس، عين الشر، كلهم كيف كيف، راهي نفس السباله، معنا من غير ما نعملوا رواحنا مصايب. تو باش نقول لك شنو هو ال message اللي حبوا يعديوه. ال message هو رانا نجمو نوصلوا لبلايص مستحيل يجي لبالك حتى في الحلم اللي نحن نجمو نوصلوا. ايش معناها لهنا؟ معناها لازمنا نستحفظوا على بلادنا خويا، اي قيادة وشعبا نستحفظوا على بلادنا. تظهر لك الدنيا رايضة، اما رانا في حرب، رانا في حرب ضد عباد ما نعرفوهمش. وعلاش مشويين هم؟ خاطر العباد فاقت والعينين محلولة، فاهمين اللعبة الكلنا. 12 مليون مواطن فاهم اللعبة. فما دولة contre سراق سهلة، والسراق عندهم برشا معارف البرة والداخل، donc يعملوا لك اي حاجة باش يدردعوك. ما تنجموش، راهو مناظر، نحن ما نتفرعوش. نتصور لهنا معناه ما فماش ما اوضح من هكا. توا message ين: السيد الرئيس، اعمل عينينا على الجمعيات، مش الكل، فما ناس تخدم على رواحها ربي يعينها بحقيقة، اما ما فيها باس نعملوا عينينا على الجمعيات. تحيا تونس.